السلام عليكم، اكزوتيك معاكم. واليوم عندنا شرح بسيط عن ماوس الهيليوس 2 برو اس اكس دي 3 في 3 8 كي. بعرف الاسم طويل، خلينا على هيليوس اس. هلا بالنسبه لشركه فانتك، اغلبنا بيعرف عن شركه فانتك وبضاعتها الاقتصاديه بجوده جيده جدا. بتوقع اي جيمر فلسطين جرب على الاقل منتج منهم. لكن بالفتره الاخيره من سنتين تقريبا الشركه صارت تنافس بقوه في السوق عالميا واسعار منافسه جدا. من اهم منتجاتها السابقه ماوس الاريا اللي بنلعب من افضل الماوسات الاقتصاديه. قبل سنتين فعليا ماوس رائع. والماوس باد السترايك باد برو اللي بتتنعد اسرع ماوس بادات القماش اللي مش مع الزجاج. فعليا الماوس باد سريع جدا. اول اشي قبل ما ابلش اشرح تنويه: الماوس انا شريته من مالي ومش برعاية اي طرف، وكل شيء راح احكي بالفيديو رايي الخاص عن الماوس. اول اشي سعره 300 شيكل او 80 دولار تقريبا، يعني نص سعر الماوسات من الشركات المعروفة بالمواصفات مثله زي لوجيتك والرازر. وفيديو اليوم راح نشوف اذا الهيليوس بنفس الجودة للشركات المعروفة او لا. البوكس بيجي فيه الماوس طبعا، وعلبة فيها زي عملة لشركة فانتك شكلها حلو للمنظر فقط. وبيجي فيها كيبل الماوس اللي يو اس بي للتايب سي اللي بيكون كماش من برا وجودته عالية جدا. حتى لو بدك تستعمل ماوس سلكي، ما راح توقعك نهائيا. السلك راح تحسه مش موجود من مرة، السلك مش يستف من مرة. ما بنثني، ما بيكون يابس. فاهم علي كيف؟ وبيجي برضه بطاقة كفالة وجلايدز الماوس اللي بتمنع ان الماوس يزحلق بايدك. بيجي ماوس سكيتس نوع من نوعين: العادي مثل اللي على الماوس من اول، ودوت سكيتس لو حابب انك تبدل حسب اختيارك. وكمان شويه ستيكرات لشركه فانتك، وريسيفر الماوس 8000 بولينج ريت اللي بتدعم 8000 بولينج ريت. الماوس بيجي بوزن 55 جرام، وبحساس بيكس ار 3395، وتردد بيوصل ل 8000 هرتز سلكي و4000 لاسلكي. ودي بي اي ب 32000. وعليه من تحت جلايدز صدقة من افضل الجلايدز اللي بتيجي مع الماوس من المصنع. فيش داعي تغيرها لشيء احسن من السوق اللي هي الافتر ماركت لو كان موجود اصلا. بس فيش داعي فعليا. الماوس كيتس كتير جودة عالية وكتير سيئات، ما في داعي اي داعي انك تغيرها. بالنسبة لدهان الفينش على الماوس غريب شوي بالمناسبة. بتحس حالك ماسك حاجة صوان بين الخشن والناعم، قريب على المات فينش بس مش مات فينش، أنعم بكثير. ما بس بصراحة مش عارف بدي أوصفه. فعليا الدهان كتير كويس، ما بخلي إيدك تزحلق على الماوس، يعني بضلك ماسك. بالنسبة للطول بيجي أقصر شوي من ماوس اللوجيتك، والارتفاع بيكون أغلبه بالجزء الخلفي من الماوس، على عكس اللوجيتك بيجي الارتفاع من الوسط. ليك شخصيا انا حبيت شكل الماوس، لان لوجيتك الماوس كنت استعملها قبل، كانت مشكلتي مع الارتفاع في الوسط. فكتير مرات كنت وانا بستعمل ماوس اللوجيتك لي ايدي تفلت، اصابعي تروح يمين شمال. ما كانت هي مشكلتي فقط الارتفاع في الوسط. اما الماوس هذا ارتفاعه من هان اقل بكثير من اللوجيتك، فكان مريح جدا لايدي. يزبط تستعملها سلكي لا سلكي وبلوتوث. تقدر تغيرها من الكبسات اللي تحت في اسفل الماوس، ثلاث مودات: لا سلكي، سلكي، بلوتوث. وفي كبسة الدي بي اي عندنا على اليمين بتغير الدي بي اي زي ما بدك. منيح ما هم حاطينها في الاعلى، لانه بتاثر عليك وانت بتلعب. فجاه ممكن تعمل لها مس كليك، تدوس عليها بالغلط تغير الدي بي اي عندك. على بعد ما حكينا عن المواصفات، نحكي عن السوفت وير والاداء. السوفت وير بتنزل من موقع فانتك، راح اترك الرابط بالوصف طبعا. يعني يا فانتك يا حبايبي، بتمنى يصير عندكم يوم من الايام سوفت وير لكل منتجاتكم مره واحده. انا كل ما اشتري منتج، انا عندي منتجات فانتك كثير، كل منتج فانتك بشتريه لازم انزل سوفت وير لحال. ماوس، كيبورد، سماعه، مايكروفون، كل شيء نزلت له سوفت وير لحال. بتمنى انه يصير في سوفت وير لحال، او يكون السوفت وير ويب بيست اللي بيكون سهل الاستخدام، بس تفتح صفحه الويب بيج وبيتعرف نفسه على الجهاز. بتمنى قدام إنها هي الشغله هاي الوحيده يعني اللي عندي على الموضوع. السوفت وير موجود عندك في أربع صفحات. الصفحة الأولى إنك تتحكم في الكبسات، برمجها زي ما بدك. تتحكم في الديباونس تايم، اللي بفضل يكون على 3 ملي سكندز، لأنه ممكن إذا كان أقل يصير في دبل كليكينج، وممكن تفكر الماوس خربان وهو مش خربان، بس بصير في دبل كليكينج لأنه بيكون قليل طبعا. بتقدر تتحكم في الدي بي اي، بيدعم حد 32000 دي بي اي فعليا. انا شخصيا بفضل 3200. بالنسبه للبولينج ريت من 125 ل 8000. حاليا باين بس 4000 لانه لاسلكي، اما في حال حولته للسلكي بصير يدعم ال 8000 بولينج ريت.
وعندنا قائمة الماكروز في حال بدك تعمل ماكروز، مع اني ما عمري استعملتها، شيء يعني خاص فيك بالنهاية. وعندنا الاعدادات، يفضل انك تعمل ابديت للسوفت وير تبع الماوس دائما دائما، لانه فعليا كان في شويه ليتنسي ما كانتش ملحوظه الا في بعض الالعاب، كان في شويه ليتنسي، بس عملت فريم وير ابديت ما حسيت في ليتنسي نهائيا، صلحت المشكله الخفيفه اللي كانت فيه. فضروري جدا انكم تعملوا له السوفت وير ابديت، طبعا لاي جهاز بتجيبوه بشكل عام اعملوا له السوفت وير ابديتس. الماوس اداء رائع وخيالي جدا، فعليا حسن مستواه بشكل ملحوظ، مع ان الماوس اللي كنت استعمله قبل ماوس اللوجيتك جي برو سوبر لايت، فما توقعت يكون في فرق في تحسين الايم او حتى تحسن على الاطلاق. انا جبته بس لاني فان لشركه فانتك يعني، بس الحمد لله كنت غلطان. خلال اقل من اسبوعين لاحظت تحسن كبير، كان بالاخص بالعاب التراكنج زي لعبه ابيكس ليجندز اللي بلعبها باستمرار، صرت احس ان الماوس بيغطي بيكسلز اكثر على الشاشه، وشفت نتائج ممتازه مثل ما انتم شايفين في الجيم بلاي. وطبعا اي ماوس تردده فوق ال 1000 هرتز راح يعاني من استهلاك سريع للبطاريه، مع ان بطاريته على 1000 هرتز قعدت معي اسبوع كامل. اظن هم معلنين على العلبه او في الاعلان تبع الماوس انه ب 60 ساعه او 70 ساعه، لكن بغض النظر لعبت فيه اسبوع كامل على ال 1000 بولينج ريت بدون ما اضطر اشحنه. لكن على ال 2000 بولينج ريت قعد معي يومين ونص ويوم ونص على ال 4000 هرتز. الحمد لله 8000 ما فيش داعي اسحب بطاريه لانه راح يكون سلكي، فيعني لو لعبت 8000 بالسلكي، وفعليا السلك جوده عاليه جدا، ما راح تحس انه بتلعب بسلك نهائيا. السلك جودته عاليه جدا، بتنتني بسهوله بتتحرك فيه، مش ستيف نهائيا. ما بتحس حالك مربط فيه. يعني لو لعبت على 8000 راح تلعبها على الفول اكسبيرينس. شخصيا ما لقيت اي مساوئ في الماوس غير ممكن البطاريه. آه، بس اشي طبيعي انه اي ماوس تردده عالي حيكون حيستهلك بطاريه بشكل عالي. لكن لو بدها تكون البطاريه اكبر كان راح يكون وزنه اثقل من هيك، وهي من ميزاته الرائعه انه وزنه 55 جرام، ف انها توازن اكثر ما هي اي شيء ثاني. وبالنسبه برضه للسوفت وير زي ما حكيت، بتمنى انه كل منتجات فانتك يا اما تكون ويب بيست او في سوفت وير واحد. بشكل عام الماوس 10 من 10، رح اضل استعمل الوقت الحالي وبتوقعش اغير لفتره بعيده. الماوس فعليا بيستاهل كل شيء اللي بتدفعوا عليه. من وين ممكن تشتريه؟ حاليا متوفر عند كوبرا شوب برام الله، وراح اترك لينك المنتج بالوصف. شكرا لحسن استماعكم ودمتم بامان الله. سلام.